السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حلم كل الأمهات أنه يكون عندهم طفل ذكي ومتفوق على الجميع، وكل أم كتسائل واش غيكون عندها الحظ ويصبح الابن ديالها ذكي، والإجابة على ذلك هو أنها خصها تراقب الطفل ديالها منذ الولادة، لأنه في الحقيقة كاين هناك مجموعة من العلامات اللي كتخبرنا بعض المؤشرات حول العقلية ديال الطفل. فأول دلائل ديال ذكاء الطفل الرضيع هو أنه كيكون شديد التركيز، وأنه كيراقب الأهل، وكاين ضرب للحركة ديال الشفاه لما كيكونوا يتحدثوا معاه، أو لما كتكون الأم والأب كيتحدثوا مع بعض أو مع أي شخص آخر. فالطفل كيتبع الحوار ديالهم وكيحاول أنه يفهم شنو كيقولوا، ولا أنه كيسمع الكلمات وكيبغي ينطقها. ثاني دلالة هو تفاعل الطفل عاطفيا مع الناس اللي كيعيشوا حداه، فكيتفاعل من خلال الابتسامة لما كيشاهد شي واحد كيبتسم ليه، ولا كيتفاعل مع الحزن والغضب والفرح. فكلما كان الطفل حساس إلا وكيكون شديد الذكاء. ثالثا، قدرة الطفل أنه يربط بين الصور والأسماء، وخا يكون في السنة الأولى ديالو، فكيقدر يربط بين الصور ديال الخضر والفواكه والأسماء ديالها، ولا صور الحيوانات، الطيور، الأشجار وغيرها. رابعا، كيكون يهتم بسماع الموسيقى وأناشيد ديال الأطفال، فكتلقاه كيتفاعل من خلال الحركات اللي كيقوم بها بيديه وبرجليه. خامسا، الطفل اللي كيحبو بكري وكيكون قادر على المشي وكيقدر يقوم ببعض الحركات بوحدو بلا ما كيحتاج المساعدة ديال شي واحد. سادسا، فالطفل اللي كيتكلم في وقت مبكر، فهذا كيدل على أن الطفل عنده العقل ديالو متطور، والفكر ديالو كيكون سباق في العديد من الأمور، أي أنه كيتحدث قبل من الأطفال اللي كيكونوا في نفس السن ديالو، وكيكون قادر أنه يقول بعض الكلمات كتكون مفهومة مزيان، وبعض الكلمات كيقدر يعرفها من أي صورة شاهدها. سابعا، الفضول. فكل الأطفال كيكون عندهم الفضول، ولكن الطفل الذكي كيظهر الفضول ديالو في كل الأمور، كيبان من النظرات ديالو، من الأفعال اللي كيقوم بها وخا ما يتكلمش، وهو كيحاول يلتقط كل شيء كيتواجد قدامه باش يعرف شنو هو هذا الشيء ومناش مكون. وملي كيبدا يكبر كيبدا يطرح شي أسئلة أكبر من السن ديالو. ثامنا، واحدة من العلامات اللي كتدل على ذكاء الطفل منذ الولادة ديالو، وهو أنه كيبغي يجلس في الأماكن اللي كيكونوا فيها الناس بزاف وكتكون مزدحمة، فهو ما كيخافش وما كيخجلش من هاد الناس، وكيميل كذلك أنه يجلس مع الناس اللي كبر منه في السن، وما كيبغيش يلعب مع الأطفال اللي قدو في العمر. تاسعا، استخدام المهارات الحركية ديالو، فكيكون عنده توازن في المهارات الحركية والحسية، فهو كيقدر أنه يتلقى شي حاجة ويشعر بها ويبدأ يطبقها في نفس الوقت، بحال مثلا أنه إلا شاف شي حاجة فرحاته فهو كيبدأ يبتسم ويتحرك بيديه وبرجليه باش يعبر على السعادة ديالو. وهذا عكس الطفل اللي ما كيعطيش شي انطباع وما كيكونش عنده شي ردة فعل. عاشرا، سهولة التعلم والتقليد، فإلا قامت الأم ديالو بشي حركة فهو كيبغي يقلدها ويعمل بحالها، وهذا كيدل على أنه عنده شي مواصفات مميزة كتساعده على التطور بسرعة
وعلى أنه كيخزن المعلومات في الذهن ديالو، يقدر يستعملها في أي لحظة. 11 الميل للأمور المعقدة. فهذا الطفل كيفضل كل حاجة صعيبة وما كيهتمش بالأمور السهلة والبسيطة، الشيء اللي كيبين على أنه ذكي، عكس الطفل اللي كيحاول ما أمكن أنه يبتعد على هذه الأمور المعقدة ويبحث دائما على الأمور البسيطة. فهاد التعقيدات اللي كيبحث عليها هاد الطفل كيكون عندها تأثير على الذكاء ديالو وعلى العبقرية، وبالتالي كتساعده على تطوير المهارات المختلفة وكتزيد عنده فرص اللي كتفتح ليه العقل وتنميه ليه. 12 الإصرار على الرغبات ديالو. فكنوجدوا شي أطفال كيستسلموا بسرعة إلا ما قدروش يحصلوا على شي حاجة بغاوها، أو إلى الأسر ديالهم رفضت تلبي لهم الطلب. أما الطفل الذكي فهو كيحرص وكيتشبت بالموقف وكيحاول بكل الوسائل الممكنة أنه يحصل على الشيء اللي كيرغب به، وهذا كيقدر يشكل بعض الإزعاج للآباء، ولكن في الحقيقة فهو مؤشر للعديد من الأمور الإيجابية اللي كيتمتع بها هذا الطفل. فهذا كيعني أنه ما غاديش يوقف عند المعوقات وغيحاول دائما أنه يتجاوز العقبات اللي كتواجهه. لهذا خص الآباء يدعموه، ولكن بلا ما يبالغوا في الأمر، لأنه يقدر يصبح عندهم شي طفل مدلل أي مفشش أكثر من اللزوم. ضروري خص الآباء يشجعوا هذا الطفل الذكي ويحاولوا ويحافظوا على ذكائه ويطوروه بكل الوسائل. فهذه كانت بعض العلامات اللي خصهم يردوا لها البال باش يساعدوا الطفل أكثر. وفي فيديو قادم إن شاء الله غنتحدث لكم على بعض الألعاب اللي كتزيد من ذكاء الطفل وتركيزه، كتستعمل من الشهور الأولى من الولادة، وهذه الألعاب كتخلي الطفل الذكي يصبح أكثر ذكاء، والطفل العادي كيصبح ذكي وأكثر تركيزا. وصلت لنهاية الفيديو، فغنقول لكم مع السلامة وإلى اللقاء بحول الله.